عليكم حبايبي الكرام، شلونكم؟ ان شاء الله بخير وسلامة. اليوم جيت الى هذا ماركت ليغاد شوية، شفت شكو ماكو، وشوفوا شوف هذا رجال شايب ويا زوجته ما شاء الله، يمكن قد عمر امي او اكبر من امي. صلوات يسوق سيارة شو، وهذا بيده صلوات على محمد وعلى ال محمد، الله يقويها. زوجته ذاك الصفحة يصعد السيارة وشونه ضعيفة وبالقوشان هذا عودة بيده وتمشي. يا تشوفونه ايام هسه بالقوة انا يصعدون، شوفوا. هنا اكو مدارات للرجال والنساء الكبار بالعمر، اكو مدارات، اكو علاجات. صلوات على محمد، هو خلصان ورايح يسوق سيارة. صلوات على محمد على آل محمد. شوف ما خلي عين عليه خطية، الله يحفظها ويحفظنا من كل بلاء مصايب، آمين رب العالمين. وعليه أفضل الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. هسه هنا أتمشى أروح للبيت 10 دقائق منا للبيت أقلها، ما أتمشى، الجو حلو، شوف الغيم ماكو شمس، الله أموت على هذا الجو، هيك جو بارد يصير وأطلع برا.